طبعا الآن الخط بيطيح من هنا. لا إله إلا الله، شو السلك بدأ يطيح قبل على الفريش والله ما صرنا نجمع. شوف الانهيار، لا إله إلا الله. لا طلع السيارات، طلع السيارات قدام، طلع السيارات، لا إله إلا الله. علم عفاكم، هذه التريلات، هذه الأودية تشوفونها ولا؟ هذا خط المدينة، سالكين خط المدينة قريضة انحاش. شو والله ما يمديكم، التريلات عنهم جضعها، ما هو السيارات الصغار، التريلات والله مخليها نطل. ها ما شاء الله، والغيم جاء والخير متزبل، ويعني اليوم ما في مجال. سيارة، لا إله إلا الله، هاي في أحد؟ لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. عدد الكهرباء، ايوه الماسورة بتطيح، الماسورة بتطيح. سيول وادي ملل غرب المدينة، أبو فارس الحربي، 30 أكتوبر 2018. شوف